هاك بابا، اعطيهم يا وليدي، وخر عن الباب، وخر، خلي الباب. عين هاي اعطيهم يا وليدي، يلا. وين بيت حميد وين؟ تعال وديهم، هاي وديها البيت حميد، هاك. مو عنده بنيه؟ اي هاي البنت، يلا يلا. تعال بابا اعطيهم اياه، قل لهم يقرون فاتحة السيد الشهيد. يلا بابا. بنيتي انت وقتك هنا بالبيت؟ ملابس جاي نوزع. بنت ابو امير مو؟ يلا بس هي؟ ها؟ لا لاختك، لاختك. ها؟ هاك هاي الك. انت اخذت الصدرية مو جبت ليش؟ صدريه وبعد وجنطه ما جبت ليش؟ يلا طيح هاي. لا ملابس مال النساء ما عندها، اختها مو هنا مو؟ لا ما عندها، بس بنت عمي. عايشه وياكم بنت عمك؟ بنت عمتي عايشه وياكم؟ ايه تجينا. ها قولي لها انت لين تساعدين ابو امير والدارينه هاي الدشداشه، انت بعد شوف ايش تاخذين ايش تعطي لها يمك. المن نقرا الفاتحة؟ للسيد الشهيد. ناسي؟ لا كل لا. مرة اجي اقول لكم انا سيد محمد الصدر، خو ما ناسينه، شهيد الجمعة هذا. اي دشداشه بنطلون وهذا الروب. هلا الله يساعدك، شلونك؟ ما اخذت لا صداري لا. العصر. هاك هاي. هاي خادم هذا ثلاث قطع. بس اللي هم هذا جنط هاي موجودة عندهم. اي ذولا. والله جنط. بس ولد اخوك. يلا هاي لك. يلا خادم. هاي اثنين وهاي ثلاثة. يلا هاي العوائل كلها جاي نمشي يا اخواني، جزاكم الله خير. السلام عليكم. قواكم الله. يلا عندي هاي العائلة الأخرى.